مزين نهار اليوم صحة عيدكم، مزين نهار اليوم مبروك عيدكم. مبروك عيدنا وفرحنا، مبروك عيدنا وفرحنا، وعم على حباب جمعنا، على حباب جمعنا، إن شاء الله ربي يخلينا فرحين كل يوم، نكونوا عام آخر كل سنة زاهين كل يوم، مزين نهار اليوم. مساء الحب والفرحة والهنا، نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير، ثم احبابكم من عز عليكم. انا ça va الحمد لله في نعمه يا رب العالمين. صليوا معايا كامل على رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام، واللي وصل حتى لهنا الله يعطيك الرضا والستر. ما تنساوش تخليوا لي هذاك ال j'aime واشتركوا في القناة. مرحبا والف مرحبا بكم في وسطي وفي عائلتي وناسي وحبابي ومعاكم. وما تنساوش تخليوا لي ثاني هذاك ال commentaire احلو، بارك الله فيكم. Alors بداية اليوم جيت ن partager معكم اجواء المهيبه تاعي تاع العيد الكبير bien sûr. و entre parenthèses هذه اخر مهيبة ليا يا البنات، دعيوا لي ان شاء الله ربي يسخر لي ويهنيني والعقوبة لكل عاتق. de toute façon كل واحد راه في قلبها شي حاجة ربي يعطيها له في هذه الايام مباركة. bien sûr يا بنات كي تكون عندنا مهيبة، ختانه، عراضه، je sais pas انا اي حاجة في داركم ولا فرحه ولا حاجة جديدة، لازم تكبري بالناس اللي راهم جايين عندك وتقومي براسك وتوجدي راسك، ما تتلهيش غير بهذيك la cuisine تقعدي كي البونيشه غير في التماره كيما نقولوا حنا. en même temps ما تهمليش راسك، هذه هي parce que لازم توفقي بين البينين، كيما من هنا كيما من هناك. alors que بداتي ما نكذبش عليكم، هاد المهيبه تاعي اللي كانت التالية وكانوا عندي فيها شروط، كنت متفاهمه انا وراجلي وبيا الناس داري ودارنا بزاف صوالح. donc كملوا الفيديو حتى la fin، ما تمشيو حتى لحاجة، ما تزابيوش، قعدوا هنايا باش تعرفوا جديد تاع لميا ديزاد. alors بداتي بغيت نقول لكم بعد ما نط حاشاكم درت ma toilette bien sûr، بارطاجيت معكم هذوك les produits تاع CeraVe Neutrogena، ودوك نهضر لكم عليهم في الفيديو الماجي ان شاء الله. وهنايا في هاد المهيبه انا دوك نخلي لكم الروابط تاع المهيبات تاوعي في صندوق الوصف، ولا نطلعوا معكم في الشاشة، دوك نخلي لكم الروابط. مرحبا بكم كل مرة وبركتها. هاد النهار كانوا جايين ناس داري بالجمعة، وانايا حنا عندنا بالجمعة نديروا الطعام، يعني حاجة مقدسة، لازم نديروا طعام، نديروا بركوكس، نديروا حاجة ثقيلة، راكم فاهمين هاد الاطباق التقليدية هذه هي. والشرط تاع الناس داري وتاع راجلي كان يقول لي ديري طعام باقي jamais ولا كلا الطعام عندنا، واقيلا حتى في العمرة تاع بابا قال لي لميا s'il vous plaît ديري لي الطعام، باغي ندوك الطعام خص انت ديريه كيما هكذا. alors البنات انا ما جاتني، شوفوا pourtant الطعام همه يا ربي حتى لو كان يكون بالماء، حنا نقولوا الطعام همه لو كان حتى يكون بالماء، هذه هي. بصح انا لازم toujours الضيف تاعي نكبر بيه وكذا وما كذا. من بعديها هضرت مع ماما وكذا منا وبابا وكذا، قال لي اختي هما شارطين فهمتوني. alors كبيداتي شرطوا عليا ناس داري هما يديروا الكسكسو، وانا اللي نويت ندير الكسكس، ونويتها صدقه ونويتها وعده على دارنا، تبعد علينا البلا وعلينا الشر ان شاء الله. وهذه هي. alors خممت يا البنات اني ندير طعام وني partager معكم الطريقة كاملة في les vidéos اللي فاتوا، طريقه الطعام تلمساني هذه هي. غزالتي بغيت نقول لكم هاد المهيبه ما راهاش مشروطة، ما تمشيش تخسري راجل كي السبع كيما نقولوا حنا على جال ما جبتليش كيما هادي، ولا شوف فلانه ولا هي عندها ولا هي ما عندهاش، هذه قلعيها من راسك. هذه الحاجة الاولى حبي. الحاجة الزوجة ماشي لازم يجيبوا لك اللحم في هاد المهيبه، parce que حنا في تلمسان ville ما يمدوش اللحم، les environs اللي يمدوا اللحم، فهمتوا؟ كي تكون عادة التلمسانيين، نهضر على الولاية تاعي، التلمسانيين يعني القلب كيما حنا نقولوا ال pur ما يمدوش اللحم، ما عندناش نديو اللحم والمدفوف ملفوف pardon، لا. بصح les environs تاع تلمسان يديو اللحم، يديو الملفوف، يديو اللبسه، كل واحد وعاداته وتقاليده. وهي من الافضل باش ما نغليوش الشربه على المسكين. هذه هي. انا ما نكذبش عليكم، كاين مهيبات اللي دار ختاني ماشي انا نقول لهم جيبوا لي ولا هما اللي الله يخلف عليهم هما اللي يجيبوا لي. وكاين يا البنات النهارات اللي انا بجودي شرطت على ناس داري ما يجيبوليش المهيبه هاد الخطرة، parce que راهم واعديني صوالح كبار كبار كبار، وانا وراجلي ماشي رانا الناس اللي كافيين ووافيين، الحمد لله يا ربي راضي بيا وراضيه بيه من كاع الجوانب. و en plus de ça يا البنات رانا بادين بال zéro، ماشي انا ديته شيبوخ كيما نقولوا ولا برزقه ولا ديته انا ما على باليش، انايا كان داير déjà l'avenir لعمره من قبل ومعيشني دروك انا العيشة، لا انا ديت راجل قدي قده كيما نقولوا. Génération وحده، بدينا من ال zéro انا وياه، انا عندنا ناويين نبنيو، نديرو دار، نديرو l'auto، نديرو خدمه، نشريو، فهمتوني؟ ما ديتش انايا sugar daddy ويدير لي كلش ومن بعديها نقول لك كذا وما كذا والنيه. لا البنات، ماشي كيما هكا، ما نكذبوش على بعضياتنا. Alors البنات، شوفوا، انا راني نهضر و en même temps راكم تشوفوا الفيديو. انا البنات الكسكسو باينة درتها بالمرقه الحمراء عادي، وهنا حطيت البنات les fruits اللي كانوا كاينين تاع هذا الموسم. Bien sûr يا البنات، درت البطيخ، درت البنان، والطعام تاعي راه باين، صبتها باللحم الغنمي. درت هذيك الزروديه وهذاك الحمص، شو اللي قودوا الطياب كيما نقولوا. في الاول تبقى لي هذيك البطاطا وكابويا وكذا ما كذا حتى للتالي، parce que يديو غير نص طياب، هذه هي. والخضره تاعكم ما طيبوهاش بزاف باش ما تجيش ممروسه، هذه هي البنات. وهنا اللحم نحيته بعد ما طاب لي، شوفوا جاي تفتت زبدة ما شاء الله. يطيب في الساعه كاع ما يقبضليش الوقت. نحيته باش ينشف، باش من بعد في الخصه ولا في داك الطاجين اللي تحطيه فيه ولا يجي باين. هنا البنات خليته ينشف على خاطره باش يجوا باينين هذوك الطروفه. كتبقيت لي juste الكابويه وهذوك اسمها الكابويه وبطاطا وكاع، قلت حتى من بعديها تيقربوا يجيو كاع، parce que ما جاو حتى من مور الصلاه. وبالمناسبة كنت باغية ندير اللفت العربية هميه في الطعام، بصح الغالب ما تلاقيتهاش، ما راش وقتها، قلبت عليها الارض فين نسكن وما تلاقيتش اللفت كاع. المهم البنات، راكم تشوفوا هنا جروه ما شاء الله حمر، والحاجة اللي تجي منصوبه باللحم وكاع راكم عارفين. هنا كملت يا البنات، حطيت كاملة ديك الخضرة وكذا، وبلعت على la cocotte تاعي ودرت الطعام تاعي fort، وكانت باقيت لي زعما ماشي حاجة كبيره. Pourtant انا ما درتش حاجة كبيره، بصح والله لا تتعياي مع السخانه وكذا، هذه هي. انا كنت باش ندير تاني شوية تاع الشوا. راكم تشوفوا البنات هاد les côtes كيما راكم تشوفوا معايا، شهيتكم في الجنة وحقكم في الجنة يا رب العالمين. ثاني كوما نديرهم على نار مهيله ومن نطيبوهم، هذيك هي حقهم، هذا ما كان يا البنات. من بعد يا البنات شنو وجدت كامل صويلحاتي اللي نحط فيهم زعما هذوك الكيسان وفهاس تحطي وكذا وما كذا. ولازم يا البنات انتي تاني تعباي بصويلحاتك، تمسحي وتنشفي وما تكونيش غير تسلكي في الدنيا، غير تسلكي معليش ها صحة و normal. لا، كاين صوالح اللي كيما نقولوا نضربوا عليهم النح وكاين اللي لا. Alors البنات، انا بعد ما وصلت هنا ما كنتش مدوشه نهار ما قبل، ولا ما نكذبش عليكم، parce que déjà بلو jeudi كان عندي عرس، كنت دوشت في النهار، في الليل كنت عاد رقدت هكاك عيانه وكاع، ما نكذبش عليكم. الجمعة الصباح نوض ندير انا في صويلحاتي، انا نوجد في صويلحاتي، سمحوا لي. انا حطيت التمر، اللبن وكذا وما كذا، واختي تانيك الصغيرة انا راه توجد معايا مسكينه، تطبق لي في هاد les serviettes وكذا وما كذا. المهم البنات، بغيت نقول لكم بعد ما وجدت صويلحاتي كاملين، عاد ضربت لي مش ديك السخانه وديك الطياب و la cuisine والحس وكذا، عاد ضربت لي باش ندير دوش. درت دوش خفيف خفيف يا البنات، ماشي تاع كاسه وجبد تعطيه، لا. ومن بعديها مشيت نشفت شعري في ساعة في ساعه، خليت ماما في la cuisine ديك الوقيته تاع زعما تقيس عينها على la cocotte، على كان شي حاجة الدور، هذا ما كان يا البنات. وهنا ماما راكم تشوفوا فيها راها توجد معايا هي تانيك. بالمناسبة بعد ما دوشت كدا خليت شعري ينشف على خاطره، parce que كانوا جايين غير رجال، ما كانش جاي خد سنتي ولا كدا، لا، parce que المهيبه تاعي كانت مشروطة انها تكون دراهم، ما بغيت لا بدعية ولا بلوزة ولا كدا ولا بغيتها تكون دراهم، parce que تحتاجي دراهم اكثر غير ما تشوفيها بدعية ولا نعاله ولا بارفان ولا كدا، لا. ودوك نخليكم الفيديو تاع المهيبه تاعي اللي من قبل. انا المهيبه تاع العيد الصغير وتاع العيد الكبير جاوني دراهم، ما نكذبش عليكم يا البنات، هذه هي. من بعدها بعد ما دوشت وكملت صباحي كامل، مشيت ثاني خليت شعري ينشف على خاطره، وعاود درت ماكياج خفيف خفيف لدرجة ما درت ما نبغيش ندير هذاك الماكياج اللي بزاف تاع زرق حمر خضر، لا، درت يا ربي البغي، درت حاجة claire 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 بزاف بزاف، parce que déjà داك الكافتون اللي بغيت نلبسه باش الراجل وباه و la famille تاعهم وكاع زعما تباني تاع عروسه، تباني حاجة كذا، هذا ما كان. ما جاتني لا ختنتي لا ناس داري زعما كيما نقولوا، لا والو، غير راجلي والرجال، ماشي كيما النساء اللي يطلعوا يهودوا اللي يديو ويجيبوا. Pourtant انا راجلي من النوع اللي كيش نقول لكم، من النوع اللي يميز ومن النوع اللي يفهم في هذا الصوالح، ماشي زعما اللي يضرب النحلة، لا، يهدر ويفهم في هاد الامور. Alors كبيداتي، راني قلت لكم ما تكثروش، surtout في المهيبه، تخليو زينكم يبانوا، كيما نقولوا الزين خليو حروفه يبانوا، ما تكثروش هذوك المشاطي ودوك البشامق ودوك، لا، يجي نهار وتتعرسي، يجي نهار وتباني، هذه هي. المهم كبيداتي، هنا راكم شفتوا درت الطعام بالتفايه، راه باينة التفايه، même هي بارطاجيتها معاكم، انكم تقليو البصله والزبيب وديروها ماشي مالحة وماشي حلوة بزاف، sucré salé bien sûr. وانا درت هاد الخصص تاعي. راكم تشوفوا معايا درت ديكوريته بزبيب حمص، ماشي حاجة كبيرة البنات، راكم تشوفوا شهيتكم في الجنة. وعطيت لهم ياكلوا وعجبهم بزاف. حبيبي واللي هو بين الزوج تاعي عجبه بزاف وشكرني وعيط لي بارك الله فيهم. ومن هنا بغيت نقول لكم ما تكثروش، ما تكذبوش على رواحكم، ما تكلفوش نفوسكم، ماشي لازم ديري باش تباني باش تشوفك فلانه ولا لا. عيشي الامر كيما انت راكي ناوية وكيما انت راكي باغية توصلي فين ما راكي باغية، ولا كان باش ديري باش تبيني لي انا شدرتي ولا شلبستي ولا حطيتي ولا راكي غالطه يا حبيبه. لا، ديري الحاجة اللي انت تساعدك وتساعد الزوج تاعك، ما تغصبيش ولد الناس وما تغصبيش روحك، ماشي تكلفي لا خاص دير لي كذا وكذا حتى كان هنا ما كاش. نعرفوا بزاف ناس تخاسروا على حاجة تاع ما كان والو، نعرفوا بزاف ناس داروا صوالح وندموا عليهم وما داروش وندموا. يعني عيشوا الامور على بساطتها. نويو انك انت دي هذا الراجل كيفاش ما كان اللي جا طبطب في داركم وخطبك ودار عليك الحلال، هذاك هو اللي تكملي مع حياتك. ما تستناش واحد يكذب عليك من مور الطاقة، تكملي حياتك مع اللي جا وطبطب عليك. ما تستناش حياتك في اللي حوس بيك وخلص عليك بيتزا ودار بيك وكذب عليك وبعتي les photos وكذا، هذوك ما تستناوهمش. كملوا حياتكم مع الناس اللي دقوا بابكم، اللي جاوكم كيما هما وقبلوا عليهم، وتعيشوا حياتكم كيما هي. ما تضربوش حسابات انه لا وزمان عقوبه وبالك تصرا كذا وبالك ماشي كذا. هادو الصراحة نحيوهم من ريوسكم البنات، ما نكذبش عليكم راني كيما اختكم وفوت في هاد الطريق، راني فوت فيها وسمعت وشفت بزاف صوالح والحمد لله يا ربي. من بعد هاك بدايتي راكم تشوفوا جا ال moment تاع القهوة، راني بارطاجيت معكم، درت تانيك هما كانوا جايين ناس معاهم مانيش باغا نذكرهم وكذا، كانوا باغيين يباركوا لي على التخرج تاعي، مبروك عليا. au même temps كيسميوه للمهيبه تاعي عطاوهاني دراهم يا البنات، واللي فيها كنا هضرنا على امور تاع العقد القيران تاعي وعلى عرسي. هذه هي البنات c'est-à-dire راهم جاييني صوالح كثار من هاد الامر. حتى البنات شنقول لكم ربي يدوم هناكم ويسقد سعودكم ويرزقكم برنوس عفوا رضا وستر، والله يعطي لكل واحد على حسب قلبه. بقى لي نقول لكم غير تهلاو في راسكم، يلا سلام.